السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي الحلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل مع بعض النهاردة الكسكسي. هنعمله بأبسط وأسهل طريقة. ده وقته بقى، ده وقت الشتاء بقى والدفا بقى، وطبق الكسكسي كده بالمكسرات والسكر. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. يلا بينا نسمي بسم الله. كل اللي هنحتاجه في الوصفة كيلو دقيق. انا هشتغل على كيلو دقيق، وانتوا تقدروا تضاعفوا الكمية زي ما انتوا عاوزين. وملح، ومعايا مية، بس مية عادية خالص. بس دي المكونات بتاعتنا، ومعايا الكبة. اوكي، هنعمل ايه بقى؟ هنبدأ ان احنا ناخد الدقيق ونبدأ نشتغل بيه شوية شوية. هحط شوية كده في الكبة، وهحط عليهم رشة من الملح. تمام، رشة كده من الملح. وبعدين هبدأ ان انا اخد المية واحط شويه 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 شويه، ما نزودش بقى الميه. وهقول لكم لو الميه زادت نعمل ايه، ولو حسينا قليله نعمل ايه. ونبدا بقى نضرب ضربات كده متقطعه لحد بقى ما نوصل للقوام اللي انتوا هتشوفوه بقى معايا. بصوا، في ناس كتير قوي بتتعقد من الكسكسي وتقول لا مش هعمله، ده صعب، ده ونجيبه من بره نلاقيه مفرول واكنه كده بيشرق في الزور. عايزه اقول لكم الكسكسي الطريقه دي لو جربتوها يعني على ضمانتي هتعملوها على طول. بصوا بقى، انا حطيت له تاني شويه من الميه. انا عايزه امسكه واحس ان هو بقى زي حبات الرمله كده المبلوله، بس مش معجن ومش لازق في بعضه، هو مفرفر بس عامل زي ايه، زي حبات الرمله كده اهو. بصوا، ابدا اضغط عليه كده سنه، يبدا يضغط معايا ويفك تاني، بس مش زي التشيز كيك زي البسكوت، لا اقل كده. تمام. طيب لو انا جيت ضربته ولقيته عجن، هعمل ايه؟ هزود دقيق، ما تقلقوش خالص، هروح مزوده شويه دقيق. هلاقي المكونات هتفك معايا. بصوا بقى هو نازل فكك معايا ازاي، مش معجن ولا اي حاجه. هنبدا بقى نخلص كميه اهو. بصوا، مجرد ما افكه بايدي بيفك معايا على طول اهو. هو ده القوام اللي انا عاوزاه، زي حبات الرمله كده المنديه. هبدأ بقى اكمل الكمية بنفس الطريقة. احط دقيق واحط عليه رشة من الملح، وابتدي ازود المية شوية بشوية. بس كده بمنتهى السهولة، شوية شوية على قد الكبة بتاعتي، وابدأ ان انا اخلص الكمية كلها. مش هياخد اي حاجة خالص. يلا نضرب بقى ضربات كده متقطعة. عايزاكم بقى تتشطروا كده في السقعة كده، قوموا كده تشتغلوا شوية كسكسي كده حلوين، يدفوكوا ويدفوا العيال ويخلوا البيت كده ريحته كلها خير وبركة. شايفين بقى؟ زي ما اتفقنا، لو حسيته محتاج ميه احط شويه ميه، مش محتاج ومعجن احط شويه دقيق. ادي اهو، بصوا اهو، اضغط عليه بيتكون معايا ويرجع يفك تاني على طول. في اللحظه دي انا حاطه حله من الميه على النار، بس فيها ربع الكميه، عشان انا مش عاوزه الميه تضرب في الظهر في القعر بتاع المصفى بتاعتي. انا ما عنديش هنا حله كسكسي، بشتغل بالحله العاديه خالص، مصفى عاديه. جبت فانيلا نظيفة بس تكون قديمة، مش بنستخدمها في حاجة، شاشة، طرحة، اي حاجة نكون خلاص احنا مش بنستخدمها، بس تكون نظيفة، ونخليها للكسكسي بس. نزلت بقى الكمية بتاعتنا كلها، وابدأ ان انا كده افردها كده في الفانيلا بتاعتي، بس زي ما انتوا شايفين بقى كده. وابدأ ان انا اقفلها كويس، وعلى النار المية بتاعتي بتغلي، وزي ما اتفقنا ربع الحلة، عشان انا عايزة البخار بس اللي يطلع، مش عايزة المية تضرب في اسفل الصينية. تمام، هقفلها بقى كده كويس قوي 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 كده. وهنبدأ ناخدها ونروح نحطها على الحلة. ادي الحلة اهو، زي ما انتوا شايفين البخار طالع ويدوب المية شوية صغيرة. هبدأ بقى ان انا احط الصينية في الحلة، بس اهم حاجة قبل ما تبتدوا الخطوة دي تجربوا الاول تكون المصفى بتركز جوه الحلة، مش بتكون ملقلقة ولا اكبر منها ولا صغيرة قوي عليها، واروح قافلة بالغطا. تمام، بس دي اهم حاجة، الصينية تكون مرتكزة جوه الحلة، المصفى سوري تكون مرتكزة جوه الحلة ومتغطية. هسيبها بقى مثلا حوالي نص ساعة، وارجع بعد كده افتح عليها واشوف من جوه ايه الاخبار. انتوا كمان هتبدأوا تشموا الريحة، هتبدأ تتحول الدقيق ده، هنبدأ نشم ريحة الكسكسي اللي احنا لما بنعدي من قدام محل كسكسي بنشم الريحة، هنبدأ نشمها. تمام، انا سبته كمان شوية، يعني سبته كده حوالي ساعة الا ربع. بس هبدأ بقى ان انا اطلعه افضيه في بولة.
تمام كده. هفضيه خالص في بوله، هنلاقيه كده مكور، مفيش اي مشكله. هنبدا نفكه وهو سخن كده بايه، بمعلقه او باي حاجه كده قويه، نبدا نفكه. بصوا بقى، في ناس بتكتفي بس بالخطوه دي، ان هي بتفكه وخلاص تحط السمنه وتبدا ان هي تاكله عادي. لكن انا ما بكتفيش بالخطوه دي، هقول لكم بعمل ايه وهقول لكم ليه. بس تابعوني لاخر الفيديو. لو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش اللايك الحلو، اوعوا تسرحوا في ريحه الكسكسي الخطيره الجميله دي وتنسوا اللايك بتاعي، هزعل منكم. تمام، نفك بقى نطلع الطاقه بتاعتنا كلها اهو زي ما انتوا شايفين كده. خلاص بدأ ان هو يبقى حبيبات. هعمل ايه؟ هجيب معايا بقى زي ربع كوبايه لبن حلوه كده، وابدا ان انا ارشرش الكسكسي. الطريقه دي اسمها ان انا برد الكسكسي. تمام، الطريقه دي بتخليه ان هو يبقى فيه سنه غناوه، وفي نفس الوقت انا ارجعه تاني على النار، فهيبقى دايب وناعم، مش مخرز ومش زي ما احنا بنيجي ناكله من المحلات نحس ان هو كده بيشرق كده في الزور او بيخنق، تحس ان انتم مش عارفين تستمتعوا بيه. حطيت اللبن وهبدأ ان انا كده افكه تاني معايا، وعلى النار نفس الحلة بتاعتي حاطة فيها المية، بس هشوفها اذا كانت نقصت هزودها شوية بتغلي. وهعمل نفس الخطوة اللي انا عملتها قبل كده تاني، هجيب مصفتي تاني وهجيب نفس القماشة اللي انا استخدمتها تاني وهحط فيها الكسكسي مرة تانية. اوكي، هتلاقوها سهلة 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 بطريقة مش قادرة اوصف لكم ازاي. بصوا بقى كده، بصوا الجمال. افضل بقى افك كده، بصوا يعني ايه، ما تزهقوش. انا معلش انا الجزء ده مرضتش ان انا اجري بيه، علشان عايزاكم تبقوا معايا خطوه بخطوه وتشوفوا اللي بيحصل خطوه بخطوه، علشان المبتدئين اللي هم متعقدين من موضوع الكسكسي ومش بيرضوا يشتغلوه خالص يشوفوا الدنيا عامله ازاي قدامهم. فسامحوني معلش لو الجزء ده انا ما قصيتهوش. كده بمنتهى السهوله والبساطه اهو. احط اللبن وافك، احط اللبن وافك. هعمل ايه بقى؟ زي ما قلت لكم محضره الحله ومحضره الصينيه اهي بالمصفى. هاخده بقى ضربه تاني في الكبه قبل ما ارجعه على النار. الخطوه دي بقى مش قادره اقول لكم جمالها، بتخلي الكسكسي طالع عامل ازاي وجميل ومفرفر وناعم، ومهما تاكلوا فيه ما تحسوش ان انتم متضايقين من خشنته او اي حاجه. تمام، هخلص اضرب واحط في القماشه بتاعتي في المصفى. اخلص واحط في القماشه بتاعتي في المصفى. شفتوا السهوله بقى اهو، منها ان انا خلاص بقى كده ايه، بخليه حبيبات رفيعه جدا واكني بسويه مرتين. القصه دي كاني بسويه مرتين. الطريقه دي انا خدتها من واحده زميلتي وابنها مع بنتي في الفصل. هي متخصصه في موضوع الكسكسي ده. جربته بالطريقه بتاعتها ومش قادره اقول لكم، من اول مره عملته بطريقتها بقيت كل مره اعمله بنفس الطريقه دي. بصوا بقى الجمال. خلاص احنا خلصنا الكميه، شايفين ناعم. بصوا الحبيبه يعني يكاد يكون هوا، يعني حتى كل اللي داقه قال لي هو ازاي الحبه بتاعته ناعمه قوي كده وهشه قوي كده، مش زي بتاع بره الحبيبه بتاعته كبيره. عشان الطريقه دي اللي احنا بنسويه مرتين ونعتبر ضربناه مرتين، وكمان حركه اللبن اللي احنا حطيناه فيها بتديله طراوه ونعومه حلوه جدا. هرجعه تاني على النار حوالي برضو نص ساعه، وبعد كده خلاص هيكون الكسكسي معايا جاهز. دي بقى خلاص كده تاني مرة انا طلعته من على النار اهو. هفضيه في البولة. بس اهم حاجة نسيت اقول لكم عليها، لما اجي استخدم الكبة تاني مرة تكون مغسولة ومتنشفة كويس جدا. لكن القماشة مش مشكلة، استخدمتها زي ما هي. خلاص انا كده هفكه. في ناس بتحط له بقى كله السمنه بتاعته وبتشيله في التلاجة وتبدا تطلع تسخن على قد الكميه اللي هي بتحتاجها. انا ما بعملش كده، انا بحط السمنه اكله باكله. يعني احنا عاوزين ناكل اروح ضايفاله السمنه بتاعته والسكر بتاعه، والباقي متشال معايا في التلاجة زي ما هو من غير سمنه. انا من الناس اللي ما بتحبش تشيل الكسكسي في التلاجة بالسمنه بتاعته. بعمل ايه؟ لو كمية كبيرة باخد اللي يكفيني في التلاجة مثلا لمدة اسبوع،
والباقي بشيله في كيس في الفريزر، وبطلع بقى لما يخلص الكميه اللي معايا في التلاجة. لو انتوا هتعملوا كميه كبيره ممكن تشيلوه في الفريزر، لو كميه صغيره يقعد معاكم في التلاجة اسبوع. بصوا بقى جماله، بصوا بقى الحبايه عامله ازاي وناعمه وهشه ازاي وصغيره رفيعه ازاي. بجد لو جربتوه مش هتبطلوا تعملوه بالطريقه دي. كده خلاص الكسكسي معايا جاهز. هبدا بقى اشيل الجزء اللي انا زي ما قلت لكم ده اللي بحتاجه، والباقي هشيله في الفريزر. تمام، سهل قوي وجربوه بجد، يا ريت تقولوا لي رايكم. يلا نشوف بقى لما باجي احتاجه للاكل بنعمل ايه. انا هنا مسخنه الكسكسي، والسمنه معايا كمان سخنه. ببدا اخد كده شويه بشويه، وابدا افك الكسكسي كده بالسمنه لحد ما الحبيبات بتاعته تتغلف كلها بالسمنه. ويا سلام بقى لو سمنه فلاحي بقى. خلاص كده انا غلفت حبيبات الكسكسي معايا كلها بالسمنه. هبدا احطه بقى في طبق التقديم، وطبعا بقى رشه السكر المعتبره، وشويه زبيب بقى على شويه مكسرات. عايزينه بالسكر بس، حابين تضيفوا عليه لبن، بس بصراحه انا بحبه كده، بحبه بس بالسكر. يعني انا بالنسبه لي كمان ممكن اكله بالسكر بس من غير اضافه اي مكسرات ولا حاجه، وساعات احب اكله باللبن وساعات لا. وهنقدم معاه اللبن. ويا رب الوصفه تكون عجبتكم، واشوفكم على الف خير.